السلام عليكم إخوة الأخوات صحاب قناة إلكتروتيك نور، مرحبا بكم. نكمل معكم في الدروس ديال لي زومبان ديال سي كونسيرن ليلكتريسيتي لو كورون إلكتريك. في يوم من الأيام عيط واحد الزبون عنده شي مشكل، عنده واحد البتي يوزين كي أليمونتي بار واحد لي ديجونكتور ديال 160 أمبير. أنه مؤخرا زاد دي ماشين وبدا هاد لو ديجونكتور كيطيح ليه مرة كيطيح. دونك بالفعل مشيت لعندو، لقيت عنده واحد البتي زين كما قلت اليمونتي بار واحد لو بتي ديجونكتور ديال 160 امبير وديز اترافير واحد لي جو دو بار، يعني واحد ريبارتيتور تا هو 160 امبير. وهاد لوزين فيه واحد الكاتر ماشين كي سون اليمونتي اون 380 فولت. لحد الساعة مسائل مزيانة. الور وكاين زيادة على دوك لي كاتر ماشين، كاين واحد الإدارة صغيرة وكاين واحد الفيستير ديال الناس فين كيبدلو حوايجهم وفين يتغداو، المهم ما علينا. وكاين لابارتي إكليراج، دير ليهم واحد لي ديجونكتور بيبولار يعني فازو نوتر وبيكي بيان سور من واحد لو جو دو بار يعني من ريبارتيتور. ولكن المشكل ملي زاد واحد 3 بتي ماشين كي سون اليمونتي بار 200 فولت 220 فولت ولا عنده المشكل. يعني فاش كيخدمهم ثلاثة ديجونكتور مزيان، سي فوا كدوز واحد الوقيته ديال ساعة ولا ساعة ونص كيسخن هاد لو ديجونكتور وكيطيح. اشنو كيدير؟ كيتسنى تا كيبرد شويه، كيطلع الديجونكتور كيبدا خدام. واخا اذا الاخوان الا لاحظتوا راه هاد الشيء ما من ارض الواقع، غير انا حورتها باش تبان لكم مزيان. الا لاحظتوا البيكاج ديال هاد لافاز هادي، يعني بيكي من نفس الجو دو بار بالنسبه لهاد لي ديجونكتور بيبولار وبالنسبه لابارتي ديال لادمينستراسيون وديال الفيستير وديال ليكليراج، يعني نفس لافاز. دابا في نظركم راه غتكون وضحت لكم الصوره، يعني بيكي من نفس لافاز، يعني هاد لافاز اللي بالصفر عليها لا شارج ولات عليها لا شارج بزاف. دونك que faire si mon disjoncteur électrique triphasé disjoncte régulièrement؟ اشنو خاصنا نديرو؟ Si le disjoncteur de branchement triphasé disjoncte, il y a deux possibilités. اشنا هما هاد لي possibilités؟ كاين عندنا الاولى l'équilibre des phases est mal réalisé, l'abonnement est sous-dimensionné. نشرح لكم الاخوان. l'équilibrage des phases est mal réalisé هو الشكل اللي وريتكم، يعني بيكي من نفس لافاز، يعني ديك لافاز اللي بالصفر ولا عليها الدرك بزاف. ولابونمون اي سو ديمونسيوني، مثلا انا عندي واحد ديجونكتور 160 امبير ولكن في الكونسوماسيون ديالي في لوزين ديالي كنكونسومي 180 امبير، يعني الا خدمت لي ماشين كاملين سو كيفي اشنو كيوقع؟ هذاك الديجونكتور ديالو السي ديالو هو 160، ملي ولات 180 اللي خاصو يعطي لينا لهذوك لي ماشين كيقول لك انا بزاف عليا هادشي، دونك il صوت دونك كيطيح. اذا كاينين هاد لي دو بوسيبيليتي هنا. mais le plus souvent il faut avoir recours à une analyse
consommation de courant sur les phases à l'aide d'une pince ampérimétrique par exemple. يعني خاصنا نمشيو لهاد لا بروميير سوليسيون، يعني البروميي يعني كما كنقولوا الحل الاول اللي هو نعبروا لو كورون ديالنا اترافير هادوك لي 3 فاز. Il y a une forte probabilité que votre tableau électrique souffre d'un déséquilibre de tension. Donc باش غادي نعبروا حنايا هاد ليكيليبراج دي فاز بواحد البانس امبيريمتريك. بالفعل جبنا واحد البانس امبيريمتريك، خدمنا لي ماشين كلهم، عبرنا لا فاز الاولى، لا فاز الثانيه، لا فاز الثالثه. شنو عطاونا الاخوان؟ لا فاز الصفراء اللي قلت لكم في الاول عليها الدرك بويسكو اليمونتينا دوك لي ديجونكتور بيبولير، عطاتني 155 امبير. ولا فاز الثانيه عطاتني 85 امبير، ولا فاز الثالثه عطاتني 84 امبير. يعني الملاحظه الاولى ان لا فاز الصفراء عليها الدرك مشارجيه بزاف، تقريبا راه جايه لو دوبل. 85 مع 84 راه ابوبري سونتيغو، ماشي مشكل واخا. اذا comment résoudre un problème de tableau électrique triphasé mal équilibré؟ كيفاش غادي نحلو هذا المشكل ديال هاد لي فاز كي نو سون با équilibré؟ اشنو غادي نديرو؟ Pour les alimentations spécifiques triphasées, les 3 phases sont envoyées au niveau des machines qui utilisent le courant de manière équilibrée. Ça veut dire يعني المشكل في التريفازي الاخوان ما عندناش مشكل، لان لي 3 فاز بثلاثه كيتستعملوا، ولي ماشين تريفازي يعني كيجروا من لي فاز بثلاثه، يعني اوتوماتيكمون غادي يكونوا ايكيليبري. اذا المشكل فين كاين؟ Mais alors devient le problème. منين جينا هاد المشكل هذا؟ Le déséquilibre se situe alors au niveau des circuits monophasés qui sont alimentés par une seule phase. المشكل شكون اللي كيديروا لينا؟ كيديروا لينا لي زاباراي اللي كيكونوا مونوفازي، يعني كنشدوا وكنبيكيو في لا فاز. صافي هاد الحاجه كتخدم 220 خاصها فازو نوتر، صافي جر لها فازو نوتر ديالها. ولكن منين غادي نجر لها فازو نوتر؟ لان كتهضر مع شي ناس كيقول لك اودي بولا ما غادي تجبد والو، بولا سا كونسوم 0.5 امبير. اييه، ولكن الا زدنا هذيك 0.5 بليس 0.5 بليس 0.5 نرجعوا لذاك الفينومان ديال اكس 1 بليس اكس 2 بليس اكس 3 بليس اكس 4. فين غادي نوليو؟ يعني راه غادي نوليو في واحد الكونسوماسيون انورم. تبعوا معايا الاخوان. car les appareils électriques monophasés vont tirer une certaine valeur de courant électrique sur la phase sur laquelle ils sont branchés. Bien sûr, أي حاجة alimentée بالإلكتريسيتي 220 راه bien sûr un courant qui se consomme. راه ما يمكنش غنقول مثلا هادي سيتي لومبليد راه ما كتاكل والو، ولكن الا زدت عليها اون لومب دوزيام لومب تروازيام لومب ومشيت هكا راه غادي نوصل في واحد الكونسوماسيون كما قلت انورم، كونسوماسيون كبيره. La première des idées qui vient à l'esprit qu'on est face à un déséquilibre de tension sur un tableau triphasé, c'est de vouloir refaire le coffret électrique complètement. الحاجه الوحيده اللي غادي تطنطن لينا في الراس خاصنا نعاودو لو كوفري الكتريك كله باش يكون عندنا واحد ليكيليبر ما بين لي فاز. هذه هي الاولى اللي كتضرب لينا في الراس. C'est une bonne idée, d'autant plus si le tableau électrique en question est vétuste et non équipé de différentiel. إذن
هذه هي لابونيتي. بريميرمون غادي يكون هذاك الطابلو يعني قدام شويه كما كنقولوا، ودخلوا فيه بزاف ديال اليدين، يعني التريسيال اللي جا كيبرونش من ما بغا. هاد الحاجه كتخدم 220 جر ليها من هاد جو دو بار، هذيك تخدم 220 جر ليها من نفس جو دو بار، ماشي مشكل. ولكن لا الاخوان، لا سوليسيون شنو هي؟ لا سوليسيون الاخوان، شدينا هذاك لو ديجونكتور بيان سور عاطي الجو دو بار، شدينا هذوك لي 4 ماشين. انا نقصت وحده هنا غير باش نوريكم اشنو درت. يعني شديت هذوك لي تريفازي اللي ما فيهمش مشكل بويسكو غادي ليهم 3 فاز ديالهم، ولكن هذوك الثلاثه بيبولار ما بقاو سي ديجونكتور بيبولار ما بقاش مجرور ليهم غير من لا فاز صفراء، ولاو مريبارتين. الا شفتوا الاخوان ولاو عندي جوج جارين من الفاز الخضراء وجوج حمرين من لافاز الثانيه وجوج خضرين من لافاز الفوقانيه. هنا الاخوان عاود باش نتاكد خدمت لي ماشين كاملين، درت البانس امبيريمتريك ديالي في لي 3 فاز، لقيتهم تقريبا ابوبري 105 امبير 104 105، يعني ولا عندي ليكيليبر في لي فاز ديالي. دونك هذه هي لا سوليسيون افيكاس، يعني تعاود طابلو كامل وتريبارتي هذوك لي فاز وتقسمهم. سيبوزون غادي نزيد واحد لي ماشين مثلا مونوفازي او غادي نزيد واحد سميتو، نحاول نقسم هذيك لا شارج على لي 3 فاز. هذا هو اللي كاين الاخوان. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس ديال اليوم، وتبارك الله عليكم، وما تنسوناش من الدعم ديالكم كما العاده.